Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم عندنا الكوريكسيون نتاع السيري نتاع الفاكتور دافوار. قبل ما نعمل الكوريكسيون كيما نعرفوا الناس الكل في الكونتابيليتي نستخدموا كالكولاتريس ستيلو. انا جو بريفير تخدموا بالكريون نوار والغوم، مي انا اليوم باش نخدم بالستيلو باش هكاك تكون الكاليتي واضحه في وسط الفيديو. من بعد الكوريكسيون تلقاوها كامله في وسط الديسكريبسيون. مي افون دو كومونسي توا باش نمشيو نوريكم كيفاش تقراو لينونسي نتاع ليكزامان. لهنا عندنا في لينونسي نتصور قريتو لينونسي وحاولتوا تخدموا السيري هذايا. تو دابور لينونسي نقمروا لي دات. عندنا لهنا عندنا 1 2 3 4 5 6. لهنا عندنا 6 اوبيراسيون. كومون اون فا بروسيدي باش نقراو بالوبيراسيون. وي لازمنا نقراو كل اوبيراسيون وحدها. علاش؟ pour la simple raison c'est pour créer des relations ما بينات les opérations هذوما. علاش يقول قايل pour créer des opérations؟ على خاطر الفاكتور دافوار كيما نعرفوها الناس الكل ما نجمو نحكيو على فاكتور دافوار كما يكون فما روتور دو مارشانديز والا رابي ريدكسيون كوميرسيال سوبليمونتير. دونك احنا بوسكو عندنا روتور ولا حاجه دونك اوتوماتيكمون راهي صارت اون اوبيراسيون قبلها. دونك لازمنا نقراو لي زوبيراسيون كل بور كريي لي ليان. تشوفوا توا في الخدمه تاع الكوريكسيون كيفاش نعملوا لي ليان. قال لك اشان دون دو مارشانديز اكس montant brut 10 000 dinars, remise 5%, escompte, TVA, transport, TVA sur port. Une petite remarque. La remarque est qui m'indique le mode de règlement. Opération sans mode de règlement. Automatiquement, rahi à crédit. شو معناتها اكريدي؟ معناتها سواء كونت كليون سواء كونت فورنيسور ديكسبلواتاسيون. اوكي نكملوا نقرا. دونك وني نشري لو لو اكس، نجي لهنا نكتب خرج منها فلاش ونحط اشا اكس، نكتبوا ديما اسم اللو ولا اسم الفورنيسور. l'opération اللي بعدها achat d'un lot Y de marchandises pour montant brut, remise, transport, TVA sur port, paiement 50% au comptant et le reste à crédit. Je m'arrête là, attaque le mode de règlement. ريت هنا قلت لكم معناتها opération sans mode de règlement معناتها راهي تعدل اوتوماتيكمون à crédit. لهنا عطاك قال لك 50% au comptant معناتها نحطوا بنك و 50% à crédit معناتها نحطوا 50% الاخر fournisseur d'exploitation. Le 10-10-2020 توا ركزوا معايا. Retour de 20% des marchandises du lot X. نجيو نخرج فلاش نعمل هك، نعمل فاكتور دافوار X باش نركز عليها باش من بعد نعرف اللي انهي هو المونطون بروت اللي ناخذه، انهي هو النت كوميرسيال اللي ناخذه، انهي المونطون تاع الريميز اللي ناخذها اكسيتيرا. قال retour de 20% des marchandises du lot X avec la réclamation d'un rabais de 3%. ركزوا بالكدا مع البارتي هذه. قالك avec une réclamation j'ai réclamé. اش معناتها j'ai réclamé؟ supposons que l'énoncé وقف هوني معناتها قال لي راهو جوست صار روتور وعمل ريكلاماسيون كيما هو باش نشوفوه في الكالي بعد هذا. ما صارتش فاكتور بالنسبه لي انا سيت اون اوبيراسيون بلانش. كابتيو بالكدا الفازه هذه. دونك نكملوا. قال لك لا فاكتور كوريسبوندونت a été établie le même jour avec un rabais de 2%. Et tout هوني j'ai réclamé 3 mais j'ai obtenu que de 2%. je نكتب هوني facture d'avoir في عندي 2 هوني عندي retour هوني عندي rabais ونكتب rabais 2% باش من بعد انا كي نجي نخدم ما نعاودش نقرا لوبيراسيون كل دو ا جوسكا زد، جوست نجي نركز على هذا ايتوم هذوما لان نسينا باش نكتبوا اشا اي. انا من بعد كي نجي نعدي لي باساسيون كونطابل نتاعي عندي ارتيكل 2 3 4. اوكي هما 3 اوبيراسيون مي عندي فيهم 4 ارتيكل. نكملوا باش نكملوا نفس البروسيدور. من هنا ليكزيرسيس السيري قاعده تمشي وتصعب بشويه. retour de 25% de marchandises Y. لو Y معناتها هوني نجيو نخرجوا فلاش ونطلعوا لل 0.5 هوني نكتبوا فاكتور دافوار Y باش نبداو مركزين امورنا.
Retour de 25% de marchandises Y avec la réclamation, réclamation d'un rabais de 5%. Ben, l'opération وقفت هوني. شو معناتها le 13 10 عندي opération blanche. اوكي معناتها ما نعدي حتى شيء لهنا. علاش صارت فاكتور؟ اول حاجه حكينا فيها اول فيديو تنخلي لكم نعاود نخلي لكم اللين تاعها باسيشن كونتابل اي فاكتور اوردينير. قلنا ما نعديو اي اوبيراسيون كان ما تبدا عنا لا بيس جوستيفيكاتيف. لهنا ما عنا حتى بيس جوستيفيكاتيف، قالك جي ريكلامي وما صار حتى شيء. نقراو لوبيراسيون اللي بعد هذيك. علاش نقول لكم اقراو لي زوبيراسيون الكل باش تعرف روحك وين تحط ساقيك، باش تعرف روحك شنو تخدم بالضبط. علاش؟ خاطر كان انت سوبوزون جيت تعدي لوبيراسيون هذه لهنا راهو الكوريكتور باش يعطيك زيرو، معناتها ينجم حتى ينقص لك في النوت. علاش؟ خاطرك انت لهنا باش تعدي اوبيراسيون هي ما فماش، اما لازمك تعدي في الجورنال اوبيراسيون بلانش. راهو الارتيكل هذا يتعدى في وسط الجورنال. نوريكم بعد في الكوريكسيون كيفاش نعديوه. باهي le 15/10/2020 paiement de la facture liée à l'acquisition du lot X. لهنا خلصنا. لهنا نخرج منها فلاش نكتب لو X paiement. Mais il faut faire attention, le lot X راه صارت لنا عليه retour نتاع 20%، معناتها باش نخلصوا le reste du lot X. باهي نكملوا. Le 16/10 توا la réception de la facture liée au retour de marchandises. Le 16 جاتنا الفاكتور نخرج منها فلاش ونرجع للو 13 ولو 13 نجيب منها فلاش نهبطوا للو 16. معناتها هوني اوبيراسيون بلانش راهي باش تتعدى لو 16. اوكي دونك اوبيراسيون بلانش لو 13 لو 16 تتعدى الاوبيراسيون هذه. نزيدو نقراو مش معناتها نعديوها كيما هي، لا ما نعديوهاش كيما هي. De lot de marchandises Y par le fournisseur ainsi qu'un rabais de 3%. On a réclamé 5, on a eu 3%. Paiement du reliquat de la dette envers le fournisseur par un chèque. هنا لازمك ترد بالك. هنا عندنا retour de marchandises. L'opération اللي فيها ثلاثة حاجات. فيها الرتور. فيها الرابي. Bien sûr الرابي ديما نكتبوا له البورسنتاج نتاعو 3%. فيها زاده البايمون du fournisseur. علاش انا توا نكسر لكم في راسكم عندي جو سي با 5 مينوت ولا 6 مينوت نكسر لكم في راسكم اقراو لي لونسي اقراو لي لونسي اقراو لي لونسي؟ خاطر راهو لهنا عندنا اون فاس ا ديزون 1 2 3 4 5 6 اون فاس ا 6 اوبيراسيون. في اكزامان باش يدو قدامك 12 اوبيراسيون. ريت كان ما تقراهمش الكل تضيع هكا لان دور تقرا في لي زوبيراسيون الكل. راهو في الاكزامان راك تعدي في الجورنال نتاعك 5 اوبيراسيون صحاح تجيب فيهم 5 sur 10، خير من اللي تحدي 12 اوبيراسيون صحاح وتجيب لي فيهم 2 sur 10. اوكي دونك هذه هي لاستوس نتاع اليوم، وهذه هي البرانسيب نتاع الليكتور نتاع لينونسي، وهذو هما لي زاستوس اللي لازمكم تخدموا بهم ديما في اي اكزامان يبدا عندكم فيهم اشا وفونت. دونك بور كونكلور قداش عندنا من اوبيراسيون هنا، قداش عندنا من ارتيكل نتاع الجورنال؟ عندنا 1 2 وينو لهنا 3 4 5. بيان سور لوبيراسيون بلانش تتعدى 5. لهنا عندنا 6 اللي هو البايمون نتاع الريست نتاع لو اكس. 7 8 9 عندنا 6 اوبيراسيون et 9 articles. دونك لهنا عندنا 6 opérations mais 9 articles. جيسبيغ السيونس هذه عجبتكم، وجيسبيغ فهمتوا البرانسيب ولي زاستوس اللي يخليوكم راك ريالمون راك باش تربح برشا وقت و tu vas garantir la note après tout. علاش؟ خاطرك انت بعد كي باش ترجع تقرا، راك باش ترجع تقرا من بعد راك ماكش باش تعاود تقرا لي باغ ديتاي، باش تهز لي لي مونطون. هوني عندي اشا ديريكتومون نحضر فاكتور نتاع اشا، لي باساسيون تاع الاشا، اشا تي في ا فورنيسور ديكسبلوطاسيون، نحسب الفاكتور نتاعي على جنب ونتعدى نخدم. جيسبيغ السيونس نتاع اليوم عجبتكم برشا. توا باش نتعداو للبارتي الثانيه نتاع الفيديو اللي هي باش نصلحوا فيها، باش نعديو فيها باساسيون نتاع الجورنال نتاع 3 و 4 اوبيراسيون.